هذا سمسم المشاغب دائما يسوي مشاكل. تعال، ايه تكيف من افتح لك القفص، اكيد. تعال يلا. هذا سمسم المشاغب، هذا فد واحد كلاوشي درجة أولى. انت كلاوشي مو؟ ها؟ كلاوشي؟ قول ايه. شوفوا شو تريد؟ ها يلا. هذا فد واحد كلاوشي شباب، لا حد يأمن بيه. هذا سمسم الكلاوشي. شنو شبيك؟ شنو هاي بالله؟ شنو بالله؟ شنو هاي؟ زين هذا شنو؟ نملصها رقبته شباب، شو تقولون؟ هذا سمسم المشاغب، اكبر لوتي هذا. شوفوا وش حيسوي. ها ايه طبعا. تعال يلا، اوقف على كتفي، اوقف احيانا. واحد 56 نصب واحتيال.